السلام عليكم. المهم بالنسبة للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نبداو كيمياء. دونك الدرس اللي حنا وصلنا ليه هو الدرس ديال كمية المادة. دونك كما قلنا الدرس ديال الكيمياء غادي نشرحو في هذا الفيديو الدرس ديال كمية المادة لا كونتيتي دو ماتير. أول حاجة نتعرفو على شنو هو التعريف ديال المول اللي هو عنوان الدرس ديالنا. دونك بالنسبة للمول، المول هو كمية المادة، يعني المول بعدا أول حاجة هو كمية المادة لمجموعة تحتوي على عدد من المكونات الأساسية. شنو هما هاد المكونات الأساسية؟ يقدر يكون عندنا ذرات، أيونات، جزيئات وإلكترونات. دونك المول كيتعتبر كمية المادة لمجموعة من هاد المكونات الأساسية les entités élémentaires. دونك يساوي عدد الذرات الموجودة في 12 غرام من الكربون 12. دونك يساوي عدد الذرات الموجودة في 12 غرام، يعني لا ماس كتلة كتساوي 12 غرام من الكربون 12. دونك هذا هو التعريف ديال المول. بالنسبة شنو هو عدد الذرات الموجودة في 12 غرام من الكربون 12 هو اللي كنسميه غروند ان. دونك ان كبيرة هو عدد الذرات الكربون 12 موجودة في كتلة ديال 12 غرام. بالنسبة ديمونستراسيون ديال هاد العدد ان، كما قلنا هنا إذا كانت عندنا ان نواة، يعني لا ماس ديالها شحال؟ 12 غرام من الكربون 12. بالنسبة للنواة وحدة نقلبوا على لا ماس ديالها في الكربون 12. دونك اش قلنا؟ دونك ان كبيرة هو عدد ذرات الكربون الموجودة في 12 غرام، لا ماس ديال غرام فهي. أما بالنسبة للنواة واحدة فهي غادي هي ام. دونك هي لا ماس ديال الكربون 12. شحال كتساوي؟ كتساوي عدد الكتلة أ ديال الكربون 12 مضروبة في لا ماس ديال البروتون، كتلة البروتون. دونك إلا بغينا نحسبو حنا ان، نديرو العلاقة الثلاثية. شحال كتساوي؟ كتساوي 12 مضروبة في واحد مقسومة على هاد العدد أ مضروبة في ام. دونك بالنسبة ل ام خصنا نحولوها لكيلوغرام، وبتطبيق العددي ديال عدد الكتلة مضروب في كتلة البروتون هي هادي، كيصبح عندنا عدد افوغادرو هو هذا. دونك عدد ذرات الكربون الموجودة في 12 غرام من الكربون 12 هي 6.2 مضروبة في 10 أس 23. أما بالنسبة لثابتة افوغادرو، شنو هي التعريف ديالها؟ هي عدد المكونات الأساسية في مول واحد. دونك هاد المكونات الأساسية أمثلة هنا تقدر تكون ذرات، أيونات وجزيئات أولا إلكترونات. دونك ثابتة أفوغادرو كتساوي عدد هاد المكونات الأساسية في مول واحد. دونك الخلاصة بالنسبة لهاد التعريف هذا ديال المول، دونك مول واحد هي بالأحمر، مول واحد يساوي 6.2 مضروب في 10 أس 23 دقيقة. هاد الدقيقة تقدر تكون ذرات، أيونات أو جزيئات. دونك من خلال هادشي كامل دابا ديال التعريف ديال المول و الديمونستراسيون غادي نستنتجو بأن مول واحد يساوي 6.02 مضروب في 10 أس 23 دقيقة، صافي، اللي هو كيتسمى عدد افوغادرو. غنمشيو نشوفو دابا الفقرة الثانية، العلاقة ما بين كمية المادة اللي كنرمزو ليها بإن صغيرة ديال العنصر إكس كما بغا يكون، وثابتة افوغادرو إن أ اللي كتساوي 6.02 مضروب في 10 أس 23.
دونك كما قلنا هاد الخلاصة بالأحمر قلنا بالنسبة للمول الواحد فهو كيساوي 6.0 مضروب في 10 أس 23. هي هاد 6.02 مضروب في 10 أس 23 هي NA ثابتة أفوغادرو. دونك حنا بغينا نعرفو شحال عدد الدقائق، نحسبو يعني كمية المادة ديال داك العنصر إكس في N نواة. صافي. دونك حتى هنا درنا العلاقة الثلاثية. حنا كنعرفو هاد المعطى هذا، دونك واحد المول كيساوي NA. دونك حنا بغينا نعرفو عدد أو كمية المادة بالنسبة ل N نواة. ملي كان عندنا واحد العدد كتير ديال النواة نشوفو شحال كمية المادة. دونك نستنتج أن العلاقة بين كمية المادة NX لعنصر كما بغا يكون وثابتة أفوغادرو هي هاد العلاقة. دونك NX كتساوي N يعني غرانت N على NA، بحيث NA هي ثابتة أفوغادرو و N هو عدد النوع الكيميائي X. هذاك النوع الكيميائي يقدر يكون ذرات أيونات وجزيئات أو إلكترونات. دونك مزيان، دابا درنا العلاقة بين كمية المادة وثابتة أفوغادرو. نمشيو نهضرو على الكتلة المولية. شنو هو التعريف ديال الكتلة المولية؟ الكتلة المولية الذرية يعني ديال ذرة واحدة. والكتلة المولية كيفاش نحسبوها عمليا إلا كانت عندي جزيئة. دونك نسمي الكتلة المولية الذرية لعنصر كيميائي كتلة مول واحد من ذرات هذا العنصر. دونك نعاود، الكتلة المولية الذرية كنرمزو لها بM كبيرة، هي كتلة مول واحد من ذرات هذا العنصر. الأمثلة اللي عطاونا ديال الهيدروجين كتساوي 1 غرام مول موان 1، هذا هو الوحدة العالمية ديال الكتلة المولية. بالنسبة للكربون 12، أكسجين 16، الكلور 35.5. دونك هادو كيكونوا في التمارين عبارة عن معطيات اللي يحفظهم مزيان، اللي ما حفظهمش فهما كيتعطاو في المعطيات. بالنسبة للكتلة المولية الجزيئية، يعني إلا بغينا نحسبو الكتلة المولية إلا عطاونا جزيئة، اش كنديرو؟ عمليا الكتلة المولية الجزيئية هي مجموع الكتل المولية الذرية للذرات المكونة لهذه الجزيئة. نعطيكم مثال. مثلا إلا كان عندي جزيئة HCl، مثلا كان عندي هذه الجزيئة كلورور الهيدروجين، وقالوا لي احسب الكتلة المولية الجزيئية لهذه الجزيئة. شنو غادي ندير؟ غادي نشد M، دونك غادي ندير الكتلة المولية ديال HCl تساوي الكتلة المولية ديال الهيدروجين زائد الكتلة المولية ديال الكلور. دونك إلا جمعتهم تعطيني 36.5 غرام مول موان 1. بالنسبة إلى عطاوني الكتلة المولية ديال الماء، جزيئة الماء. جزيئة الماء عندي ذرتين من الهيدروجين وذرة واحدة من الأكسجين. دونك إلا جمعت الكتلة المولية ديال جزيئة الماء غادي تعطيني 16 زائد 2 غادي تعطيني 18 غرام مول موان 1. نمشيو دابا للعلاقة بين كمية المادة والكتلة المولية. دونك دابا تعرفنا على تعريف الكتلة المولية، دائما كنربطوها بالعنوان ديال الدرس اللي عندنا هي كمية المادة. دونك العلاقة اللي كتربط كمية المادة والكتلة المولية هي هي. نرجعو للتعريف ديال الكتلة المولية، هي كتلة مول واحد من ذرات هذا العنصر. هاهي دونك الكتلة المولية هي كتلة مول واحد من ذرات هذا العنصر. حنا بغينا نعرفو بالنسبة إلا كان عندي N مول.
غادي نحسبوا ليها لا ماس ديالها صافي. دونك نستنتج أن العلاقة بين كمية المادة والكتلة المولية هي دونك N كمية المادة تساوي كتلة العنصر الكيميائي على الكتلة المولية. هنا N قالوا هي كتلة النوع الكيميائي و NX الكتلة المولية للنوع الكيميائي X. مثلا أعطوني شي عنصر كيميائي هنا، مثلا أعطوني النحاس. عطاوه ليا، عطاوني لا ماس ديالو مثلا 0.5 غرام ياك، وانا عارف باللي الكتلة المولية ديال النحاس كيعطيوها ليا في المعطيات مثلا كتساوي 58 مثلا. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشد كمية المادة ونعوض كتساوي هي 0.5 غرام مقسومة على 58 ولا 59 وتعطيني كمية المادة بالوحدة المول. دونك ثالثا تعرفوا على الحجم المولي، لأن الحجم المولي عنده علاقة بكمية المادة. حنا كنديرو هنا يعني جميع العلاقات اللي هي كتربط لنا الدرس ديال كمية المادة. نعرفو شنو هو الحجم المولي. الحجم المولي لغاز X هو الحجم الذي يشغله مول واحد من جزيئات هذا الغاز. هذا هو التعريف، دائما كنعبرو عليه بهذه العلاقة. دونك بالنسبة للمول واحد فهو مول واحد ديال جزيئات هذا الغاز. دونك هذاك هو التعريف ديال الحجم المولي. حنا بغينا نعرفو بالنسبة ل N مول، يعني واحد العدد كبير ما عرفناهش ديال كمية المادة، بغينا نعرفو ليها شحال ديال الحجم الموافق لها. دائما نديرو العلاقة الثلاثية في كتساوي، دونك بغينا نحسبو كمية المادة نديرو في على في ام كتمثل الحجم المولي. هذا الحجم المولي فهو كيكون عبارة عن معطيات هو عند الشروط العالية ديال لا تمبيراتور و لا بريسيون. بالنسبة لا تمبيراتور 1 دوغري، لا بريسيون 1 اتموسفير، كيعطينا الحجم المولي كيساوي 24 لتر مول موازي. دونك بالنسبة للكثافة، الكثافة ديال غاز بالنسبة للهواء تعرفوا على التعريف ديالو. دونك كثافة غاز بالنسبة للهواء هي النسبة بين كتلة حجم معين من غاز نسميوها M على كتلة نفس الحجم من الهواء. طبيعة الحال خص تكون في نظام الشروط يعني الاعتيادية ديال درجة الحرارة والضغط. مزيان، دونك نعبرو عليها بالعلاقة. دونك دي لا دونسيتي الكثافة كتساوي M على M بريم. قلنا M هي كتلة حجم من الغاز و M بريم كتلة نفس الحجم من الهواء كمان. بطبيعة الحال بالنسبة للغازات كتعطينا هاد العلاقة ديال لا دونسيتي، يكفينا نحسبو M اللي هي الكتلة المولية ديال داك العنصر ونتعرفو على يعني الكثافة ديالو. العلاقة الأخيرة اللي كتواجد فيها أيضا كمية المادة N هي معادلة الحالة الغازات الكاملة، ليكواسيون دي غاز بارفي. هذا الغاز كامل هو غاز يخضع خضوعا تاما لقانون ويل-ماريوت. دونك هذا القانون يقولك على أن لا بريسيون فوا الفوليوم كتساوي كونستانت. هذا هو القانون ديال ويل-ماريوت. دونك كيتحقق لنا هذا الشرط باش أننا نديرو
معادلة الحالة الغاز الكامل. إذا كان عندنا الضغط المطبق على الغاز صغر من 10 أس 6 باسكال، ودرجة حرارته بعيدة عن درجة حرارة إسالته. دونك بالنسبة للمعادلة ديال الغازات الكاملة، P اللي كتمثل الضغط مضروبة في الحجم كتساوي كمية المادة مضروبة في R اللي كتمثل ثابتة الغازات الكاملة مضروبة في T اللي كتعبر على درجة الحرارة. وكنتعرفوا على الوحدات ديال كل عنصر على كل بارامتر. بالنسبة ل N فهي كتمثل كمية مادة الغاز، الوحدة ديالها في النظام العالمي المول. P هو كيمثل الضغط الغاز، الوحدة ديالو في النظام العالمي باسكال. V حجم الغاز بالمتر كوب. T هي درجة الحرارة المطلقة، دائما خصنا نحولوها بالكلفين. هما كيعطيونا مثلا درجة الحرارة بدوغري سلسيوس، خصنا نزيدو عليها واحد الثابتة ديال 273.15 باش اننا نحولوها بالكلفين. اما R فهي كتمثل ثابتة الغازات الكاملة، هذه كتكون عبارة دائما عن معطيات. R كتساوي 8.31 باسكال متر كوب كلفين موازان مول موازان. هاد الوحدة ديال هاد الثابتة حنا كنخرجوها غير انطلاقا من المعادلة. دونك إلا خرجنا R من هنا شنو غتعطينا؟ تعطينا بي في على N مضروبة في T. بي هي بالباسكال، في بالمتر كوب، تحت غادي تكون عندي كيلفين موازان ديال لا طومبيراتور، و المول موازان ديال النومبر دو مول. دونك هذا هو الدرس ديال كمية المادة. تقريبا جميع المحاور ديالو راه ذكرتها في هذا الفيديو. دونك إلا كانت شي حاجة ناقصة فإنني غادي نزيدها لكم.